يعطيكم العافية. مجسمنا اليوم هوكمان. Man, before you black out, I want you to know I wish it didn't have to be like this. Before I black out? السلام عليكم، معكم اخوكم علي باقر AKA فيجر البوكس. ردينا معاكم مجسم جديد مثل ما قلنا في البداية. مجسمنا هوكمان، واحد من شخصيات دي سي، وللأسف ما حد معبره، ما ادري ليش. مجسم كاستم من شركة شاون آرت. أعيد وأكرر، كاستم، يعني من أصل 30 حبة. أنا ما أدري كم اللي عندي. المجسم جاي بكرتونين، كرتون جنحال وكرتون البادي والقاعدة. خلونا الحين نستعرض المجسم. مثل ما انتم شايفين يا جماعة، المجسم فيه وايد سوالف، وايد اشياء. في مني الهوكمان، الزومبيز، سلاحه، الدرع ماله، وايد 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 اشياء. فاس ماله، فاس ثاني، راسين. موضوع مطول. هل تدري ان هوكمان جاي من كوكب اسمه نيفارا؟ كوكب متقدم تكنولوجيا، وكوكب عندهم معدن اسمه النفط. هل تدري اول ظهور لشخصية هوكمان كانت في كوميكس ذا فلاش الرجل السريع في عام 1940 بالعدد الاول بعد؟ هل تدري ان هوكمان نفسه انحاش من كوكب ماله ويا كوكب الارض في عصر الفراعنة، وكانوا ربعه اثنين، والاثنين هذيلي واحد صار بلاك ادم والثاني صار اللي هو الدكتور فين. الحين خلونا نشوف شنو بعد فيه من بلاوي داخل المجسم. يا الله، 16 من اصل 30 حبة على العالم كوستوم يا عمري. يعني انا بروحي ويا 30 نفر في كوكب الكرة الارض عندنا اياه. هوكمان راسين، راس الزومبي، ايد الزومبي، درع هوكمان هني. زين، مثل ما انتم شايفين الكرتونين تبطلوا. هذا محتويات الكرتون الاول: ايادي الزومبي، اسلحته، الراسين ملوته راس زومبي، والفاس والدرع الثاني. بالكرتون الثاني جناحين والمجسم موجودين عندنا. هل تدري ان هوكمان وهوك جير ذبحهم واحد ساحر حاقد عليهم؟ ليش؟ انهم عندهم المعدن والامور هذه، فقام حط عليهم اللعنة انهم يموتون بعدين يردون يعيشون في جسم بني ادم اخر، يعني اعادة البعث والامور هذه اللي احنا ما نؤمن فيها طبعا، لكن اجانب كيف ما لنا شغل، علينا شغل. المجسم يا اصدقائي قلنا من اصل 30 حبة. بصراحة طوله وعرضه مش موجود ولا معلومة عنه في النت، وراح نضطر نجيب المتر عقب ما نجمعه قدامكم ونشوف كم الطول كم العرض ماله. معلومة حلوة ان شاء الله راح تسر خاطركم. هل تدري ان بوسايدن يد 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 اكوامان تعرف على الشاب اللطيف هوكمان وقال له تفضل، هذه قدرة انك تخليك تتنفس تحت الماء وتسولف مع السمك وتعيش تحت الماء وحركات وبركات، ما يصير رفيجي؟ ها؟ المهم الحين خلونا نجمع المجسم ونشوف شنو يطلع لنا. ادري خبرة خاص، عارف يركب من فوق. عدنا إليكم من جديد بعد عناء طويل في تجميع المجسم، ودورنا وين الحشو وين الأمور هذه.
المجسم يجي معاه راسين، راس معاه غطا الحنش، واحد من غير غطا الحنش والريش يفرق. ركبنا راس الزومبي. المجسم حاليا تونا قسنا الطول، الله يسلمك، قطر الدائرة مال القاعدة 60، كذلك من راس القاعدة أو من أسفل القاعدة لغاية أعلى نقطة، اللي هي القرنين، سواء القرن هذا أو القرن هذا 60. فيعني نقول المجسم ارتفاعه 60 بعرض 60. للحين ما ركبنا الجنحان. المجسم راح يختلف العرض ماله إذا ركبنا الجنحان. للعلم الجنحان هاند ميد، هو المجسم كله هاند ميد ولكن من خشب، مش رزن، مش جبس، مش اكليريك، خشب يا صديقي. خلونا نشوف شلون شكل الجنحان مع المجسم. يتجمع الجناح بهالطريقة، بعدين محمد شايفني؟ هذا المجسم هوكمان، شخصية مظلومة، ولكن راح تطلع في فيلم بلاك آدم الجاي إن شاء الله، لأن مثل ما قلنا هو صديق بلاك آدم. مجسم تحفة فنية جبارة، 30 قطعة حول العالم. أنا عندي رقم 16، يسعدني إن يكون عندي قطعة رقم 16. صحن عيش، صحن زومبي تحت، كذلك في راس زومبي يا جماعة، أنا نزلته خايف إن الجناح يطيح. حلو، هذا يكون معلق على الفاس مثل ما شفتم سوا. الريال مستخدم السلاح ماله اللي هو من مادة الننت. هل تدري يا صديقي ان معدن الننت يعطي صاحبه القدرة على انه يشكل اي سلاح يبي؟ مثل ما انتم شايفين، مطرقة، فاس، وخوذ، وحركات، وبدلة، وتكرمون جوتي، حديد، وجنحان عشان يطير، وهم يعطيه القدرة على الاستشفاء، ويعطيه القدرة على الإحساس حوالينا، زيادة بالقوة، زيادة ما أدري شو. يبقى باختصار المعدن بتاع كله، يخليك بتاع كله. حلو، هذا مجسمنا اليوم، مجسم كاستم. أول مرة بحياتي أشوف مجسم كاستم، أو إني ألمس مجسم كاستم في إيدي. العادة تبع شركات رسمية. بصراحة سعره فيه ويسوى، المجسم يستاهل. شكرا لكم، سامحونا طولنا. آريكاتو. مخرج فتشي وياي ونروح نحطه هناك، هذا ثقيل ما ينشال من دفعة واحدة، يتفتش لأن هذا وايد مصيبة. يلا.